شلون تشوفيها معمارها؟ والله كربلاء انا كل ما اسافر واجي اشوف شوارع جديدة اتفاجئ، ما اتيه بصراحه. يعني ما شاء الله اشوف انا زايره معظم دول العالم بفضل الله. انت دارسه هم بامريكا؟ اي، درست ماجستير قانون دولي بامريكا. امريكا. بصراحه، بمنتهى الصراحه، في كربلاء شوارع اجمل بكثير من شوارع امريكا. والله مو لان يعني انا زوجة المحافظ كربلاء، وانما هذه الحقيقه، اجمل بكثير من شوارع امريكا. في امريكا اكو شوارع يصير بها تخسفات، يبقون ايش قد يا الله يعالجوها. احنا بمجرد ما يسمع اكو تخسف بشارع، بنفس اليوم يطلع الفرق تكمل التخسف وتحل المشكله. من تجي مناشده على فد منطقة بحاجة الى اكساء، تبليط، يستنفر كل الجهود، ماكو ميزانيه، يدبر فلوس، يروح البرلمان يطالبهم بفلوس، يعني يسوي المستحيل ويواصل الليل بالنهار على مود حتى يقدم خدمه. يقدم الخدمة الأفضل، ومو اي خدمه، يعني حتى اذا بلط شارع، هسه اكو دا يبلطون شوارع بس يبلط الشارع وخلاص، هو لا، ويتركه، يكمل يتفنن باختيار المقتربات. الاعمدة مال الاناره، يتفنن هو يتدخل هو يشرف بكل على كل التفاصيل. صغيرة وكبيره.